تاخذ قصر قداش يخدم. ما تجيكش عند الولاد وتولدهم. اش كدير؟ اجيه غتبت مع راسك. لا ناري بابي ما تحط لي الامانة هنا الريالات ولا ناري ناري ما كاين والو، ناري محط لي والو، ناري ناري محط لي والو. واش غندير مع دابا؟ يلاه واحد قد الطور راقد باقي راقد، وواحد مسكين يجيب لي في الفلوس كل نهار، واحد راقد ما يعاونك ما ينفعك. جا كامل غدايد مسخوم خرم باقي راقد كيشغل. هذا اللي مسكين فيها عظم يجيب لنا فلوس مسكين انت. بابي بابي فين الامانة اللي ما تحط لي عند السادة ما لقيتها اليوم؟ وليدي انا ما عنديش وليدي. كيفاش ما عندكش؟ تعرف تولد الولاد، تعرف تدور عليه تماره، علاش ما دارتش، علاش ما ديريش، علاش؟ وتجري وتخدم مالك كتاب. علاش وادنا، علاش وادنا مني ما تكبر، مني ما تلقاش فلوس، علاش وادنا؟ وليدي تقداش وليتي تخدم؟ وليتي نخدم انا، مور نخدم، مور نخدم انا. هز لي ديك هز. كاش بغيتي؟ دابا ترى ما عنديش. وانت ما عندكش تقول لي ما عنديش. ترى ما عنديش يا وليدي، راه ما عنديش. حيد من تما ما عندكش. شحال هادي 400 اللي كاينه. انا اللي عندي ولي غتجيب السكر. دابا بابي كدير لي المشاكل هادي. وانت 400 اللي كاينه عاد غدير لي 400 غدير لي. مالو قدواي تاخذ قصر قداش يخدم. ما تجيكش عند الولاد ما تولدهمش، ما قالت لي ما تولدهمش. خدام ديما سير الله يسخط عليك، سير الله يتبعك. لا سير انا بغيتك العجاجه، سير بغيتك البطة الفرية مسخوط والدين، عطاني الله مسخوط. وسير اودي اش نقول لك، لا يفرق بيني وبينك اودي انت ولا. سير الله يسخط عليك، سير الله يتبعك. لا اي فاصل با مسكين شحال ضرب لي التماره، كبرنا ووكلنا ولينا رجاله. انا نضرب لي تماره با والله خير بقى فيا عرض الله، لا خليته حاجة ضرب لي تماره انا هو. اش عندي من بوانا دوار حاضر الحظيات، هذا خدام، هذا بارك، هذا وتدوها في روسكم، بعد تدوها في روسكم، بعد اللي ما جابرين ما ديروا، باغي تطيحوا مع الحيوط مع ده. وتبني يدير في لوطيمه وتريني منا وتريني منا ونضربها في اللب. كنوض مع 12 وحده ونوض عند الوالد مسكين ما يخسرش ليا، يعطيني ديك 1000 ريال 1200 ومصروف ديالي جابدو. علاش نسول انا البنادم يخدم ولا ما يخدمش؟ سيروا دوها في روسكم نتوما حاضيني. قلت بحال غنجبد اللويز انا تا مع الوالدين، انا كنتساطعها مع الوالدين ومع خوتي ومع هذاك، هما ملودين روعه وما حق ود فلان راه واعر في باه، وتحضيوني انا ما عندكم ما ديروا عليا انايا. ما شاء كيدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا خذ الوالدين سووا جديرات جداهم. السلام عليكم. اش كدير يا بو؟ لاباس انت ما خدمتيش وليدي اليوم؟ ترى خدمنا ضربنا bricole ديال الرملة مع الصباح سالينا. اش كدير بتكربل ما كتعيط هو يكربلو؟ ترى شد مني 400 درك كاع اليوم مشى بحالاتهم، راه مسخوطين رجع عندي 400 كاع اليوم مشى بحالاتهم. قال لي كنا ربي صيفط لي ال commissariat خليه يمشي يتربى. تعطي باش ولدك راه الكبده، راه الكبده راه غتخلي نتصل ال commissariat مع الجدارميه ما خسر عليها كلمة نقول يصوتني يجي يدوه دابا، ولكن راه الكبده غادي نضل واش نخدمو نجيبو له ونتطيب يا واش غندير اوليدي مسخوط عطاني يلاه اش غندير؟ سير نرجع لك اوليدي بغيتك كتصاوب سير بغيتك فين ما خوصتي تجيب الرزق. سير اوليدي وراك 400 شكشي ديالو. خلينا نديبانيو بابا. عندك هي واخا باش ديبان ما تخدمش باش تفطر وتغدى وليدي الله يرضي على وليدي. ترى مشى مسخوط 400 كاع هي من جيبو مشى مسخوط الوالدين. لقي الشطب راه قاعد عليه ما قدرتش نهضر معاه. انت ترى بحال هكا وليدي وليدي ترى غيضربك. ترى غادي نعم مسخوطو. تتعرف بحال غادي تشري الله يهديك. شوف مسكين انت، شوف مسكين فيها عضايم، انت شوف اللي يكونوا مرضيين، انت شوف اللي فيهم الناس واحد التفوق تاع الجمال، المهم تلقى تاع الجمال وخايمه 400 كلها بكشطني كلها حقرني، ولكن بوما راني بوه الكبده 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 ما بون نجيب لي جدارميه بو يديو بو الوالدين ما عندهمش شهود، تقولي راه صوتني يديو ها تدي تدي ثاني بالقفه كي غدير ثاني يلاه 4 4 4 سبع ديما عايش فابور غادي يشرب الدكة ديالها تاي في راس الدرب. ايوا عايش fort بالفلوس، الفلوس تخليك fort و fort fort fort. ولا لا لا تكون راجل اصاحبي تيدير في راسك الضحك ودرتي فينا تحنا الضحك. تكون راجل اصاحبي. انت راجل، انت راجل. ولي ما راجلش، ولي ما راجلش اللي ماشي مع السيد الصباح خدام ويجيب البوا باش يصير عليك ويصير عليا وتقول لي ماشي راجل طفيت 12 وماشي شافر لي 400 ريال. انت كتخدم بحالي انا راه كنوض مع 12 نهار. النهار كنوض نتريني l'entraînement، لا حكى شي واحد على الوالد نكون ربيتو معاه. انت واش محقر؟ ما حقرت لي حقر علي، ما كاينش غير حقر ما علي. يحكر علي كاع. انا كناخذ مع الفلوس المصروف باش نخسر على راسي. تا اش دير لي انت؟ اش كدير؟ دابا تدخل في العذاب دوكا، ما تنوضش من العذاب. اش كتصور 400 500 يدير لك؟ 400 500 وما نمشيش عند با نقول لي نخطر لي فلوس. علاش والدنا ومسكين طرا لصحته؟ علاش؟ شنو يخدم انا ولا انت؟ روح روح روح، سير سير سير، غبر وجهك. اجي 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 اجي. اش باغي؟ كيفاش انت ما كتخافش زعما مني انا؟ خوك كبر مني وكتحترمني زعما. قلت ما جينيش خويا غندير لك كحل تقول با تشفر لي الفلوس. اش كدير؟ اجي غتثبت مع راسك الاخ. انت مالك؟ غتحط اللي عندك وغادي تروح بحالاتك قبل ما نغسل فيك رجليا وليديا. يلا روح روح بحالك. صافي صافي روح بحالك، خليني مرتاح صورة كارمة مع راسي. والله ما تخرجك طريفه بالله، انا غندي اليوم يدي كاربك. وتسير سير عندك شي حاجة تقضيها. اني هضره غادي يدي يخرج في عيني يبغى يخلعني. وشو هاد الرجل كيداير هاد الدرس خالص؟ تا كيشوف فيا انا مهازر مع الوقت وحاضيين وما يرقدوا ولا الحضيم بالليل. نبات عاس عليا موسومه. واش كيقولوا ناخذ مع 1000 ريال ولا 1000 ريال يبداو يلقوا بجوج هما. الله يا ودي يا ودي، تقول لك وصاحبي انت سبحان الله العظيم، انت العيشة فابور والله العظيم لا فابور. دخل يا بنيتي هنا دخلي. خويا جعفر، وجا جعفر ابن الغبرة. السلام عليكم. والسلام. بخير. ياك بخير؟ مزيان. هاني صحيحه بشوية. الله يحفظك. ودير بحساب قهوة درك غنهودوا للبرنور نشربوا قهوة. حتى نشرب معاك حتى قهوة من حتى مسخوط ديال باك من الصباح حتى منوض حتى ويا الغوت ضرب باك قلعتي لخوك 400. اش نمشي نشرب انا قهوة؟ انت غنشرب معاك قهوة؟ انت راه غتسخط من عند والديك، راه السخط ديال الوالدين راه واعر. انت الوالد ديالي انا كان يضربني نغسل لي يديه ورجليه باغي الرضا. انت راه غتلقط من عند والديك جالس كاع. اش نشرب معاك من قهوة؟ واش اللي كيضرب والديه المسخوط تشرب معاه شي قهوة؟ لا ما غتشربش معاه قهوة، ما نمشيش معاك انت كاع. اللي شافو يقول لك راه مسخوط والديه من الصباح. انت خوك خدامها في البني، خدامها في البني، يضل النهار كامل مع البناية خدام 60 درهم 70 درهم 50 درهم وانت تقلع عليه. محشوماش يا صاحبي، محشومه صاحبي. خلي بواك التقليد صح صح، تقدك بوادر قدك قد السداري وما قادش تخدم. محشوماش يا صاحبي، حشومه صاحبي الله الا حشومه. ما عندكش معايا القهوة وتقول اش عندك معايا القهوة؟ اش نمشي مع المسخوط؟ بابا عاد بابا يا المسخوط يا مساخيط الوالدين، كتافكم قداش وما تقدوش تخدموا. بابيو انا اسف بابيو. خويا عبد الغفور، خويا الله مني لقيتك اخويا عبد الغفور. شحال بردت لك في الخيمة وما طلعتش لك. بويا فين ابويا؟ اش باغي؟ باغي نشوفو، باغي نشوفو بويا، باغي نشوفو انا. اش هاد الحالة طالع لك؟ وانت واحد السيد اصاحبي راه جرح لي القلب ديالي، جرحوا لي يا صاحبي، جرحني خاطر واحد صاحبي. با راه مشى la brigade من السماعة، مشى la brigade ديك راه ريبك la brigade. بصحة الوالدين يفوت الحال. عجيب بابا سير الله.